إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد بعد غيبة طويلة. راه كتعرفوني أنا ما كنديرش الفيديوهات كل يوم، ولا يمكن مرة في الشهر، مرة في الشهرين، حسب القريحة ديالي. اليوم بغيت نهضر على بعض الظواهر اللي في المغرب. حنا محظوظين، حنا كمغاربة وبلادنا المغرب محظوظين لأن جينا في واحد البلد غني، موقع استراتيجي مهم، غني بالمعادن، عندنا الشمس، عندنا الرياح، عندنا المطر، عندنا الجبال، عندنا الثلج، عندنا الصحراء، عندنا الواحات، عندنا كل شيء. الجو جميل جدا. تاريخنا تاريخ ما شاء الله عليه. هانتم شفتوا مؤخرا الحملة اللي دايرة عدد كثير من الدول العربية والقنوات العربية، القنوات الكبيرة أو المتوسطة أو الصغيرة، وبعد اليوتيوبرز العالميين كيهضروا على المغرب. في المغرب بالإضافة إلى هذا ناس طيبين متفتحين، كندويو اللغات، غنيين باللغات، غير اللغات ديالنا المحلية غنية جدا، ها الأمازيغية، ها العربية، ها الحسانية، ها الدارجات المختلفات بالحلاوات ديالهم بالاختلافات ديالهم. انا المغرب صراحة كيجيني احسن من la Suisse. انا la Suisse شايفاها مرارا وتكرارا، ملي كنشوفها ما كنشوف شي حاجة خارقة ولا شي تاريخ، ولا غادي نقول لكم ملي تمشيو la Suisse سيروا لهاد القنت ولا هاد القنت. كاين lac Léman كتمشي كتشمش، عندهم انهار عادية، حنا عندنا انهار حتى حنا رائعة، عندهم الثلج حتى حنا عندنا افران، عندنا ايموزار، عندنا الحاجب، عندنا عين اللوح، حتى حنا عندنا مناطق سياحية جميلة اللي فيها الثلج، واخا ما معتنينش بيها اكثر الحمد لله. عندنا اوكيمدن حتى هي ما مليانش فيها بزاف، ولكن عندنا تاريخ. شنو هو تاريخ la Suisse؟ انا ما كنعرفوش. كنعيش في فرنسا كذلك عندها مناخها تقريبا كيشبه المغرب، حتى هي فرنسا حباها الله بواحد الطبيعة جميلة جدا، ماشي حسن من المغرب وماشي قل من المغرب، حتى هي عندها مناطق رائعة، خصها غير الصحراء اللي هي اللي ما عندهاش. حتى هي عندها جوج بحورات، حتى هي عندها الجبال، حتى هي عندها الرياح، حتى هي عندها المطر، حتى هي عندها البحار ما شاء الله، حتى هي عندها les stations de ski ما شاء الله رائعين، كل المستويات، الحدائق، الطبيعة، الثلوج اللي بغيتو، حتى هي ما شاء الله، حتى هي تاريخها جميل جدا غني. الهندسة المعمارية ديال فرنسا رائعة روعه، الكنائس ديالها جميلة. كذلك نحن تاريخنا عريق مجيد، المساجد ديالنا الجميلة، القصور، المدارس. الى زرتي فاس كتلف بالجوامع زوينين، المدارس، الاثار، التاريخ، البيوت القديمة. كتمشي لمكناس كذلك، كتمشي لمراكش، كتمشي للرباط، كتمشي لسلا، كتمشي للقلميم، كتمشي للصحراء، كتمشي لورزازات. تاريخنا غني غني، عندنا مثقفين، عندنا ثقافة، عندنا السياسة، عندنا علاقات اجتماعية سياسية دبلوماسية كما بغيتو. ولكن كاين فرق بيننا وبين فرنسا، فرق كبير جدا. عندهم تاريخ، عندنا تاريخ، عندنا أرض طيبة، عندهم أرض طيبة، ولكن حنا الفرق عندنا في العدالة الاجتماعية. ما عندناش العدالة الاجتماعية. واللي بغيت نهضر عليه الان هو واحد النقطة خصوصا كتقيسنا كنا كمغاربه. علاش الادارات ديالنا، علاش الادارة ديالنا ماشي قريبه من المواطن؟ كما كان كتدخل مواطن inconnu، كتبغي تقضي الغرض ديالك ما كتقدرش، كتلقى صعوبه. فرنسا كما كنتي تعامل معاملة طيبه. انا بعدا في المنطقة اللي فيها دائما الحمد لله عمري ما عندي شي مشكل مع شي اداره. السيدة اللي كتستقبلك مزيان، السيد اللي كيستقبلك مزيان، ولا كيقول لك سير عن ماشي هنا، سير للبلاصه الفلان فلانيه، عندك شي مشكل اجتماعي سير للبلاصه الفلانيه، ما عندكش باش تخلص المحامي سير للبلاصه الفلان فلانيه، السكن عندك مشكل السكن سير للبلاصه الفلان فلانيه، عندك مشكل ما تقدرش تخلص الضو سير للبلاصه الفلان فلانيه، درتي مظاهرات تحترم. حنا في المغرب الادارة ما كتستقبلناش مزيان، كانت privée ولا كان ديال شي واحد ما كتستقبلوش. هادوك اللي كيديروهم في الاستقبال دائما مقلقين ودائما بحال اللي جاي يطلب لهم الصداقة. ما مكتوبة استقبال حتى خصهم يستقبلوك مزيان. بعض المرات كتكون كتسنى الدور ديالك في شي ادارة خاصة ولا ماشي خاصة ولا اوتيل ولا شي حاجة، كتكون مغربي واخا راه انت عندك اكثر من هذاك الاجنبي اللي جا، حين تزعر ولا زعره ولا لابسه ال mini-jupe ولا لابسه string كيستقبلوها ويضحكوا ليها حتى لهنا، وهي راه جاية غير hôtel nourri logé ب 500 اورو. انت جيتي دوز العطلة ديالك على الاقل غتخلي 4 ولا 5 المليون. لا، حنا الادارة ديالنا ما فيهاش حسن الاستقبال، فيها التفرقة. اوروبا ما كاينش التفرقة، ما كايناش التفرقة. كتدخل الادارة طرح شي سؤال كيجاوبوك، طاكسي في المغرب الا كنتي واقفة قدام اوتيل وكانت فرنساويه ولا زعره كيطلعها هي وما يطلعكش انت، كيدير راسو ما شافكش. وشنو غديري وانتي في بلادك وانتي مدخله فلوس اكثر من الاخرين، وانتي وليداتك مربياهم باش تهديهم للمغرب؟ شوفوا l'équipe ديال ال football، وراه ماشي غير l'équipe ديال ال football اللي دايرة هكاك اخوتنا المغاربة، راه كاع ولاد فرنسا، ولاد اسبانيا، ولاد هولندا، امريكا، كنربيهم على حب الوطن، على حب الوطن. حيت انا فخورين ببلادنا، فخورين بالتاريخ ديالنا، فخورين بالملكيه ديالنا، ولكن خصنا تحنا هادوك اللي ما كيفتخروش بينا يفتخروا بينا. الجالية المغربية ماشي بنك، حنا بنكا، حنا الجالية المغربية اللي دخلت كتدخل الفلوس لبلادها، ما كنسرقوا، ما كنديروا فساد، ما كناخذوا رشوة، ما كنديروا حتى شي حاجة، كنخدموا كنردموا باش كندخلوا مرة ولا جوج مرات في العام وكندفعوا الفلوس في المغرب، كنستثمروا في المغرب، كندوزوا السياحة ديالنا في المغرب. كان يمكن لينا نمشيو لاسبانيا، نمشيو للبرتغال، نبقاو في فرنسا حتى هي غنية، نمشيو la Suisse، نمشيو للدول العربية. الدول العربية راه دابا كيجيو هنا باغيين يخدموا الجالية المغربية اللي في فرنسا، باغيين يديوها تخدم. قطر كتقلب، قطر دائما كيجيونا les annonces بقاسا باش يديو المهندسين، ولدي كيقرا الهندسة. الامارات، البحرين، الكويت، الدول العربية كتجي هنا تقلب على جالية مغربية، surtout كيقلبوا على الجالية المغربية باش تمشي تخدم ليهم في هاد الدول. ما كيمشيوش ولادنا قليل، كيقول لك اما يبقاو في فرنسا ولا يمشيو للمغرب. حكيم زياش ياك خلا كان في الأبة هاد القمه ديالو وخلاها وقال لك تلعب في المغرب بلادو. ضيع الفلوس، ضيع les contrats de publicité، ضيع وضيع وضيع، ولكن ما هموش. قال لك بلادي، بغى يسمي بلادو، بغى يطلعها. حكيمي، اشرف حكيمي، وبزاف وبزاف وبزاف، كلهم l'équipe كلها المغرب كلها عندها جوج جنسيات كلهم، وكاين اللي عنده غير passeport اوروبي، تا بغى يدير يلعب مع المغرب عندها ال passeport مغربي. شحال من مغربي مهندس، شحال من مغربي طبيب، شحال من مغني، شحال من مغربي طباخ، شحال من مغربية خدمات في les hôtels كتقول لك نمشي نخدم بلادي وندخل الفلوس بلادي ونحارب ال chômage اللي كاين في المغرب. لا، باقيين ما عندناش الاستقبال مزيان، ما عندناش الاستقبال داك مرحبا وداك الشيء راه غير الكذوب. فين ما مشينا خصك تعطي الفلوس، خصك تعطي الرشوة. حتى فملي كنكونوا صايقين راه كيوقفك stop الاول الجدارميه والثاني. ملي كتكوني غادي المطار لمراكش باقي لك الطيارة عندها ساعتين كيقبطوك، كتقول له سيدي عندي الطيارة، كيوقفك، خاصك حتى تعطيه وكيحيد لك الوراق ويمشي يبقى يهضر ليه ويوقف طوموبيلات وما كتعرفش دير. راه باقي ما عرفتوش قيمة الجالية المغربية. حنا كندخلوا الفلوس، وراه حنا كنسمعوا كل نهار كل نهار كل نهار كنسمعوا وكنشوفوا بان عدد كبير من الشخصيات عندنا في المغرب هما كيخرجوا الفلوس. شحال من واحد خرج الفلوس؟ نبقاو غير في القريب، اسبانيا، البرتغال، فرنسا، سمعنا السويد، سمعنا هولندا، سمعنا تركيا، سمعنا في الامارات، سمعنا في بنما، في كندا، les États-Unis. لا حنا مساكن كنخدموا، حنا غير موظفين في فرنسا، واللي جمعناه كندخلوه لفرنسا، ندخلوه للمغرب باش نديروا شي حاجة. الاستقبال، المطار، اعتذر مثلا في مراكش، الاستقبال في مطار مراكش جيد. انا الحمد لله فين ما كنمشي لمطار مراكش الاستقبال جيد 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 جيد، de A à Z. هذه ما عندي نقول فيه حتى نقد. حتى مشكل الطاكسيات حلو، هذه عامين مشكل الطاكسيات تحل، ولاو كيقول لك قدا وقدا مكتوبة كتخلصها كدير. مدن وحده اخرى ما كايناش، ولكن في الخرجه ديال مراكش راه كاين شي جماعة ديال رجال الامن كيوقفوا الجالية المغربية وكياخذوا منها الفلوس بزاف. راه صورناهم وما بغيناش نشوهوهم وما بغيناش نخرجوا ليهم على العمل ديالهم. حنا باغيين شوية ديال الانسانية وشوية ديال الاحترام، وعطيو قيمة لولادنا كما الفريق المغربي عطى قيمة للبلاد ونهض بها. كاين شي امريكا United States of America ما كانوش كيعرفوا ال football في Morocco، ولاو كيعرفوا Morocco. كولومبيا ولاو كيعرفوا Morocco في ال football، ولاو كيعرفوا اللعابه ديالنا، ولاو كيقول لك حكيم زياش، حكيمي، اشراف، ولاو كيهضروا كاع على اللعابه. راه عندنا اطباء كذلك مغاربة حاولوا يمشيو للمغرب، مشاو لكندا. راه حنا كنوجدوا لكم ولادنا، ولكن ما عاونونا، احترمونا، غير احترمونا، استقبلونا استقبال. منين دخلوا الادارات استقبلونا، وماشي غير حنا، استقبلوا حتى المغاربة اللي في المغرب. راه كتشوف مغربي في المغرب، السيدة قارية ولا ما قارياش، السيدة حامله، السيدة جاية بجوج وليداتها، شي وحده جاية من البادية، شي وحده جاية من village مسكينه باغا ورقة وكتلاوح ويديوها ويجيبوها ويديوها ويجيبوها. علاش هادشي؟ ياك الادارة خص يكون شعارها الادارة في خدمة المواطن، الادارة في خدمة المواطن. هادوك الناس اللي كيديروا الاستقبال في الادارات، علاش ما كتسهلوش لينا الاستقبال؟ عندنا مشكل، عاونونا عاونونا، كنعني عاون كاع المغاربة، حتى المغاربة اللي في المغرب. ملي نوض كنشوفوا des manifestations حتى واحد ما كيهضر معاهم. فينا هما المستشارين؟ اينكم ايها المستشارون اللي انتخب عليكم الشعب، انتخب عليكم باش تحاميو عليه، باش تسمعوا الصوت ديالو، تسمعوا المشاكل ديالو، تسمعوا الافراح ديالو، تسمعوا اشنو باغي يدير. شوفوا حنا هذه المجلة طولت شي شويه، هذه مجلة ديال المدينة انا اللي ساكنة فيها، ها هي. شوفوا le magazine municipal septembre، كتخرج كل شهر، كل شهر كتخرج، فيها الاشياء كلها، البرنامج اللي كيدير le maire في الطرقات، في الدخلة المدرسيه، في le soutien scolaire، واش les cantines غادي يعاونوا الفقراء، واش الطوبيس غادي يعاونوا يخلصوا للدراري les tickets، واش المدينة نقيه، واش الشارع نقي، واش الطريق مزيانه، واش كاين الضوء ولا ما كاينش الضوء، كاع الاشغال. وكاين شي عائلات غادي يخرجوهم من ديورهم، كاين شي عائلات ما مخلصاش الضو، ما مخلصاش الماء، ما مخلصاش la cantine، ما مخلصاش هادي، الدراري واش عندهم منين يقطعوا، كاع المشاكل. كاين اللي باغي يصلح دارو والحيط غادي يطيح ليه، كيمشي يقول لهم عافاك انا راه هادي داري غيطيح ليا الحيط، واش كاينه شي مساعده؟ كاين شي واحد باغي ياخذ avocat كيعاونوه. وهادشي شكون اللي كيسهلوا لينا؟ كيسهلوا لينا المستشارين ديالنا، كيسهلوا لينا الحوار اللي كيجري ما بين الادارة والادارة، ما بين المواطن والاداره. حنا ما كاينش un dialogue. ملي كتسمع البارح كنشوف واحد الفيديو الناس كيقولوا لك هذه سيمانه وحنا كنديروا les manifestations، حتى واحد ما كيخرج يهضر معانا. علاش ما كتهضروش معاهم؟ علاش ما كتهضروش معاهم؟ علاش ما كتستقبلوهمش؟ ملي يجي يديروا الاضراب النهار الثاني يقول لهم قيدوا سميتكم، شحال بكم؟ 100. قول ليه بغيت نهضر مع 10، اختاروا 10 منكم ويدخلوا يهضروا مع الادارة ويقول لكم المطالب، ويبقى اخذ ورد، اخذ وعطاء، اخذ وعطاء، اخذ وعطاء، تتخرجوا. يمكن دوك الناس عندهم 10 د المطالب، الا حققتوا ليهم 5 مزيان. ها هو le maire ديال بيربينيون، وهذا من اليمين المتطرف، كل شهر كيقول لنا اش غادي ندير، كل شهر اش كندير لينا، كل نهار الناس كتكتب ليه، عنده الايميل، عنده الاستقبال، عنده التليفون، عنده 3 ولا 4 الكاتبات كيستقبلوا الناس، وعنده اللي كيجاوب على الناس. كتكون جالسة كتقول لك le bureau du maire صيفطتي لينا برا كذا وكذا، d'accord على لا، ماشي حنا اللي كنتكلفوا بهادي، انا نعطيك l'adresse لمن تكتبي، ولا كتكتب لك برا، ولا كتقول لك اجي نهار الفلان فلاني راه حنا غنستقبلوا 4 الناس اللي عندهم نفس المشاكل ديالك اجي. وهنا حتى واحد ما كيهضر على المغرب. حنا خصنا التوعية كثار من فرنسا، خصنا التوعية كثار من فرنسا، لان بعد فرنسا فيها الناس تقريبا كل شيء قاري، حنا باقين عندنا الناس ما قارينش. اذا عندنا التوعية اكثر، عندنا التوعية اكثر. ما معنى العامل ديالنا ولا le maire ولا شي حاجة ما كنعرفوش اش كيدير. حدك كتشوفو دايز بال quatre-quatre كدير 80 مليون، وديك 80 مليون علاش عاطينها ليه؟ علاش دايرين ليه الطوموبيله ب 80 مليون واجنبيه؟ يشري طوموبيله مغربية ب 20 مليون، لا بغا خليوه يشريو ليه طوموبيله يلا وعمروا ليه l'essence، وديك 60 مليون سيروا ساعدوا بها عائلات على السكن، على الدخلة المدرسيه، على هذه. راه كلشي ناض كيدوي كيقول لكم راه التدريس كنزيدوا فيه من عام لعام، على هو مطيشه، على هو خيزو، على هو بترول، على هو شكون. خاص تلقى حلول، نلقاو حلول. خاص سياستنا تكون نعتمدوا عليها سياسة مغربية، ماشي سياسة ناخذوها شوية من فرنسا، شوية من كندا، شوية من ايطاليا، شوية لا. سياسة تكون كتنبعث من الواقع ديالنا المغربي، من المجتمع ديالنا المغربي. يا ايها المستشارون فيقوا وافيقوا، تهلاو في المغاربة وسمعوا للمغاربة. راه خاصكم غير حوار بيناتكم، حوار بيناتكم. دوك الناس اللي مقلقين ولا عندهم مشاكل صغروا ليهم خاطرهم، اعطيوهم امال، اعطيوهم امال. امال ما كتبقيتوش كتعطيوه للمغاربة. شكرا والسلام عليكم. ما تنسوش الاعجاب وما تنسوش الملاحظات، الملاحظات ديالكم مهمة. واللي بغاونا نهضروا، انا كنهضر على المواضيع الاجتماعية، اللي بغى يهضر عنده شي موضوع اجتماعي يقول لي نهضر عليه وغنعبر عليه بصدق. شكرا اخواني اخواتي، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.